قبل ما تخسري درهم اخر على شعرك خاصك تعرفي هذه المعلومة اللي حتى شي شركة ديال العناية بالشعر ما غادي تقولها لك. تبعي معايا هاد 30 ثانية اللي جاية. غادي تعرفي علاش شعرك مازال خفيف وكيطيح واخا ما خليتي ما جربتي. غادي تعرفي اكبر غلطه كنتي كديري، وغادي نكشف لك على العلاج اللي كنتي كتقلبي عليه من شحال هادي. اول حاجة خصك تعرفي الشعر ديالنا فيه مادة الكيراتين. هاد المادة هي اللي كتقوي الزغبه وما كتخليهاش تطيح مزيان. كتكوني جالسة ما عليك ما بك حتى كيجي واحد الهرمون سميتو la hydrotestostérone وكيبدا يقضي على مادة الكيراتين اللي عندك في الشعر، وشعرك كيخفف وكيبدا يطيح. وغادي تقولي لي ومنين كيجي هذا الهرمون الفتاك؟ بسبب stress وسوء التغذية. دابا الا فعلا بغينا نحبسوا التساقط خاصنا نقضيو على هرمون la hydrotestostérone. ما كاينش اللي غادي يقضي على هذا الهرمون قد vitamine E، الزنك والمغنيسيوم. والخبر الزوين هو انه كاينه واحد la gamme اللي فيها هاد المواد الثلاثة. مجموعة العناية بالشعر في التساقط من زيت زريعه الكيف فيردي، وانا متاكدة ان المكونات ديالها ما غادي تلقايهم في حتى بلاصة اخرى. كافيار، بروتين الفواكه الحمراء، بروتين الموز، زيت جنين القمح، وزيت زريعه الكيف. هادشي اللي خلاها تكون متميزة وعندها اقبال كبير من طرف المغربيات. الا كنتي مازال ما جربتيه تقدري تطلبيه دابا، راه دايرين تخفيض ديال 50 درهم هذا الاسبوع. وإلا شعرك بقى خفيف وكيطيح ما عليك الا تصلي بهم، والمدير التنفيذي ديال الشركة غادي يتكلف شخصيا باش يرد لك فلوسك.